عيني هذني بعدهن طايرات. هذا شو؟ هذا واحد، وهسه تجي ثانية اصورها لك. هذا شوفه هسه ب3:30 صارت. انا ليش جاي اصور لك؟ خاف اطلع، خاف انزل انام، هن يتاخرن. لان طايرات وانت الله. شوف الساعة 3:30. والله كريم. هاي الرمادية شاردة، صار زيد ثانية تجي حتى اصورها. شوفها ويا البيوت ذيك. هذا جعفر ابو الجمباز، هذا الفرع مالتهم، وهذا الاصفر الفحل، ذيك الطيرة وهذا الفحل. شنو غير يوضح هسه؟ شنو هاي الله؟ هذا شوف، هاي الرمادية، هاي الرمادية وهذا الاصفر. هاي الطيور كلها مفتوحة. باع بيها الساعة 3:30 و5، وبعد بيهن مطيار. والله كريم. لان اثنين عندي طيارتين الصبح، الرمادية والاصفر، بعدهن طايرات. اليوم جمعة 23/3 مدري 24، هسه الساعة 4:10. طيور طالعات. هاي هسه 4:10، شهر رمضان، صايمين ان شاء الله. راح اوقف التصوير بين ما يجني. هذا الاصفر اجى، وهاي الرمادية. سبحان الله، كل واحد اجى من مكان. وين هن؟ طير الناصيات ما يبينه. راحن ما ادري وين ويا البيوت. هذا الاصفر ما ادري الرمادية. هذاك واحد، وهذا طوير نمشي مكلب وياه. هذا الاصفر، هذا الاصفر، طير حلو ما شاء الله، يطير كرخي من الصبح لحد الان. امانة الله ما دق الطير، ما شفته دق. ذاك عمر ذيله تقريبا 50، 49، 50. بترته يوم 2/2 يمكن اتذكر. اليوم 25 مدى 24. والله كريم. هاي هسه 4:15.